بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب، وصحة وسعادة يا رب، واجعلها جمعة مباركة عليكم وعلينا وعلى أمة الإسلام. طبعا احنا يوم الجمعة بنبقى متنشطين شوية، بقى بيبقى ايه، غسيل وكده ويوم الجمعة دوت تحسوا كده ان هو قصير وبيخلص بسرعة وعشان الصلاة وكده بحس ان هو بيعدي بسرعة. فقلنا كده ما نقوم بدري. طبعا نشيل الحسرة، عايزين نغسل الحسرة. العيال كانوا كسرين بطيخ بالليل، وقعوا بقى بطيخ ومش عارفه ايه ولب بطيخ، فقلت لا، باذن الله الصبح هشيلهم بقى كده، نغسلهم ونمسح البلاط بقى عشان لو في نمل ولا حاجه وجايبه دواء للنمل كده رش، وتحت يعني بعد ما امسح واخلص اقوم بقى ايه رشه كده جنب الحيطان. الدواء اللي انا جايباه ده هو ايه، سائل كده زي الميه، ترش جنب الحيطان كده لو فيه نمل حاجه بيضيع النمل يعني من البيت وكده. زي ما انتوا شايفين كده بقى، جايبه كام شرشوبه للمسيح، جايبه 3 ب10 جنيه اهو. ف بركبت واحدة كده على العصاية اللي همسح بيها، وواحدة جيت اركبها جربت كام عصاية مش ماسكين عليها ناعمين، فقلت لا خليها بقى، ما بقى اجيب ايه، هجيب عصاية حلوة نضيفة كده. بعد اجيب عصاية، العصاية عدت ب10 جنيه والله. هبعت اجيب عصاية و... واعملها بقى الشرشوبة التانية للحصر كده، يبقى امسح بقى الحصر بدل ما اوطي كده وامسحهم، والواحد ما بقدرش يوطي وكده، فهعمل الشرشوبة التانية ديت للحصر. يعني يا دوب احطها في ميه بصابون بكرول كده واعصرها جامد واطوق بها ايه الحصر كل يوم كده. اما الغسيل دوت كل اسبوع 10 ايام بقوم لماهم غسلاهم. الصيف طبعا غير الشتاء، والجو بيبقى حر ونمل ومش عارفه ايه، والصيف عايز النظافه على طول، ايدك في البيت على طول، وطول ما انت ايدك في البيت تلاقي حتتك دايما نظيفه وبيتك مترتب وزي الفل. اهو عماله اقول لكم جربت كام عصايه مش نافعه عليها، وكماشيه ورايا تنحي فيا. انا بقى كده بقى هنطوق بقى البيت اهوت. وبعد كده بقى ايه، المية معايا نضيفة وفيها كرول وفيها صابون سايل. هناخد السلم بقى ايه بالمرة. ننزل بقى على السلم كده. رانيا قالت لنا ايه، كنست السلم حتى ما امسحه، قلت لها لا انا همسحني، خليك انت اطلعي انت عند الطيور وانا ايه هطوق انا السلم. الدنيا حر مش قادرة اطلع عند الطيور، وكان ساعتها وقت الصلاة، فقلت لها لا انا همسح انا السلم واطلع عشان اصلي الظهر وكده، وانت روحي انت للحوايه. طالما اشيل الحسرة اغسلها لازم امسح تحتها على طول، سواء اوضة سواء صالة اي مكان. شلت فرشته تغسليها لازم تمسحي وترشي دواء للنمل وتفرشي على نظافة بقى. لا اله الا الله. هنا بقى جدور السلم اهوت، ظهرانية كانت كنساه وكان زي الفل اهو، بس انا قلت ايه، نديله تطويقة كده على الماشي نخليه برضه حلو ونضيف كده والناس النظيفة او الواحدة النظيفة بتتعرف عنوانها هو ايه، مدخل بيتها. حوالين بيتك يبقى نضيف، وسلمك وبير السلم نضيف، يعرف ايه ان شقتك نضيفة ومكانك فوق نضيف. ومسكت بقى هدايا مقشة بلح كده مخصصاها مخصوص لقدام البيت والشارع، كنست بقى حوالين البيت وايه خلت الدنيا زي الفل. ودورت الموتور رشيت مية في ثانية كمان السلم مكنوس في ثواني، ما بتاخديش حاجة بقى في تطويق السلم اهو. والكرول بقى والصابون السائل ده مساعد على المسح، مخلي الدنيا زي الفل. ادي القلبة التانية بتاعت السلم. ما هنعمل ايه، ما فيش الا انا ورانيا في البيت، واحنا الاتنين بنساعد بعض، هي مصلحة وانا مصلحة والدنيا بتمشي. معاها ياسين بقى رخم ومش ببطل عايط وعاوزها تشيله على طول، ف يعني انا بفضل ان انا اشتغل وهي بس تحوش ياسين. انا من النوع اللي انا اشتغل وما اشيلش عيل، يعني اشتغل في الحديد بس ما اشيلش عيل واقعد ب5 دقايق. اي والله.
انا كنت في الوقت دوت كانت رانيا فوق بكلمها، مش عارفه بقول لها اعملي ايه يا رانيا وخدي اعلى في ايه يا رانيا، مش عارفه كنت بكلمها يعني، كانت هي فوق وبتنادى عليها وانا برد عليها وبكلم. يا وصلنا هنا بقى لبير السلم والشارع كمان. اللي محطوطه ديت الصفرة دي شجرة غلة جايلنا، وناس حبايبنا يعني بعتينها لنا. خدت منها جردل كده للفراخ البيضة، ولسه الباقي عايزة اطحنه بقى. كل ما اقول يا حماده خد وديهم لي بالعربيه يطحنوا، يقول لي بكره بكره، اما اشوف بكره ده هيجي امتى. احنا مش بنخبز ولا حاجه، بس الواحد يعني بيعمل كوماجه طريه، بتاخدي شويه دقيق تنقعي فرخه، تنقعي بطه، شويه دقيق بتلاقيهم عندك في البيت، تقلي سمكه اي حاجه. والرده طبعا بناخدها للسمك بالمشوي، فقلنا لا نعملها بقى خساره. يعني جبت السلم كله من عند الصاله، من الصاله لغايه البوابه كده زي ما انتوا شايفين. اي والله شوفوا من الصاله من فوق لغايه البوابه. وطلعت بقى كانت رانيا خلصت عند الطيور وكده، لقيتها عايزه الجردل عشان ايه تمسح المطبخ والطرقه وتخش بقى على الحمام تمسحه. انا هي كانت قاعده فوق عطلانه عايزه مني الجردل والشرشوب. كان في الوقت دوت برضو الموتور داير، بنرفع ميه على الخزانات والدنيا كانت هايصه ما اقولكوش والله. الغساله شغاله والموتور بتاع الميه شغال والمسيح شغال والدنيا ايه. بحس ان هو يوم الجمعه دوت دون عن الايام كلها بيعدي بسرعه، جري في جري جري في جري كده. انا كده قدام البيت، كنت كنست اهوت بكنس قدام البيت. باين كنت كنست عشان كنت رشيت ميه اهوت، والحته نضيفه اهي. لا لسه بكنس اهو. هو قدام البيت مش نضيف، ده هو بس كام كيس كده طايرين، فكنت بلمهم واجيبهم في جنب. لا استنى عشان اجي اجيب لك اكل من اللي على الفرن. استنى انا جايه اهو عشان اكمل لك الجردل، بس استنى. انا بقى كنسنا اهوت وخلينا الدنيا زي الفل ومسحنا وروقنا ده الشارع بتاعنا كده بقى من تحت. وده بيت اهلي المصطبة ديت، وده بيتنا اللي عليه الحصر دوت وعليه الخشب. دي بقى بيتنا كده ايه، حبيت اصوره لكم من بره كده. بقى فرشنا وكنسنا وخلينا الدنيا زي الفل اهوت. تيجي بقى ايه مقطع كده كانت وده برضو الغسيل، والبلكونه التانية ما صورتهاش والله كانت ملان. دي بقى وانا ماسحه السلم وطالعه اهو، بقول لكم شوف السلم نضيفه زي الفل اهوت. خليته كده عسل عسل عسل. ريحه الكرول كده على السلم، لا تخلي دبانه ولا نمله ولا اي حاجه خالص. اهو شوف السلم زي الفل ازاي. انا بحب الكرول والله، جميل الكرول في الحاجات دي، وكل والله بحطه في المواعين. وانا المطبخ بقى كانت رانيا مسحت ورتبت، والاكل بتاعنا على النار اهوت. دي فاصوليا بيضه يا حبايب قلبي، واشوفكم بقى في فيديو جديد. وطبعا دوت الرز، طبعا الرز معروف. ف اللهم صل على النبي. ده كده غدانا، واشوفكم في فيديو جديد يا حبايب قلبي، ومع الف سلام.